تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل نيل الشهادات، امدحك ثم امدحك من باب الانصاف، ولا انت ما تحتاج تنويه واثبات. تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل نيل الشهادات، امدحك ثم امدحك من باب الانصاف، ولا انت ما تحتاج تنويه واثبات. علمك تنوع بين لولو مع اصداف، واخذت لك بالعلم روحه وجيات، ولك وقفة بالطيب يا وي مقاف، وقفة بطل ما هي سواليف بشار. تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل نيل الشهادات، امدحك ثم امدحك من باب الانصاف، ولا انت ما تحتاج تنويه واثبات. الجاه تفزع به وللمال صراف، والضيف تذبح له كباش جزيلات، صيتك تبين عند حضره والارياف، زود على ذلك تعدى الامارات. تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل نيل الشهادات، امدحك ثم امدحك من باب الانصاف، ولا انت ما تحتاج تنويه واثبات. ومن اليمن وجه على دار الاشراف، ومن بعدها دور البشير القصيات، يرفع لك البرق على العز رفراف، من لابت يوم العصور القديمة. تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل نيل الشهادات، امدحك ثم امدحك من باب الانصاف، ولا انت ما تحتاج تنويه واثبات. سجل له التاريخ قصه بالاسلاف، عوازم تحمل سيوف صقيلات، تقطع بها راس العدو فوق الاكتاف، عوازم ترد حياض المنيات. تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل نيل الشهادات، امدحك ثم امدحك من باب الانصاف، ولا انت ما تحتاج تنويه واثبات. افيدهم دايم به الخير ينشاف، ما يمل بدل الطيب كاسب جمالات، يفداه رجال كذوب وبلاف، ان درت به لازم عزومه رديات. تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل نيل الشهادات، امدحك ثم امدحك من باب الانصاف، ولا انت ما تحتاج تنويه واثبات. تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل نيل الشهادات، امدحك ثم امدحك من باب الانصاف، ولا انت ما تحتاج تنويه واثبات. تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل نيل الشهادات، امدحك ثم امدحك من باب الانصاف، ولا انت ما تحتاج تنويه واثبات. علمك تنوع بين لولو مع اصداف، واخذت لك بالعلم روحه وجيات، ولك وقفة بالطيب يا وي مقاف، وقفة بطل ما هي سواليف بشار. تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل نيل الشهادات، امدحك ثم امدحك من باب الانصاف، ولا انت ما تحتاج تنويه واثبات. الجاه تفزع به وللمال صراف، والضيف تذبح له كباش جزيلات، صيتك تبين عند حضره والارياف، زود على ذلك تعدى الامارات. تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل نيل الشهادات، امدحك ثم امدحك من باب الانصاف، ولا انت ما تحتاج تنويه واثبات. ومن اليمن. توجه على دار الأشراف، ومن بعدها دور البشير القصيات، يرفع لك البرق على العز رفراف، من لابت يوم العصور القديمة. تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل نيل الشهادات، امدحك ثم امدحك من باب الانصاف، ولا انت ما تحتاج تنويه واثبات. سجل لها التاريخ قصة بالاسلاف، عوازم تحمل سيوف صقيلات، تقطع بها راس العدو فوق الاكتاف، عوازم تراد حياض المنيات. تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل ليل الشهادات، امدحك ثم امدحك من باب الانصاف، ولا انت ما تحتاج تنويه واثبات. عفيدهم دايم به الخير ينشاف، ما يمل بذل الطيب كاسب جمالات، يفداه رجال كذوب وبلاف، ان درت به لازم عزومه رديات. تستاهل سما الفخر يا ابو نواف، نلت المراجل قبل ليل الشهادات.